السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد لا سيونس إن شاء الله غادي نشوفوا لي لوا دو كيرشوف، يعني غنبداو بأول لوا اللي هو لوا دو كيرشوف. بالنسبة يعني أول حاجة لوا دو كيرشوف، يعني واحد القوانين ديال كيرشوف. شكون هو كيرشوف؟ هو واحد العالم ألماني فيزيائي، يعني واحد العالم ألماني فيزيائي، يعني غير سمية ديال واحد العالم. هذاك العالم كان عنده واحد الدور كبير في هاد لي باز ديال لي سيركوي الكتريك، يعني عطى واحد القوانين اللي غنخدموا بهم. فوالا هما هادو، يعني جوج ديال القوانين اللي هو لا لوا دي نو ولا لوا دي مايل، يعني جوج ديال القوانين. يعني ملي تسمع لي لوا دو كيرشوف عرف بانهم كاينين جوج، كاين لا لوا دو نو ولا لوا دي مايل. الوغ اول حاجه باش غنبداو بلا لوا دي نو، يعني قانون العقد. يعني غنديروا واحد الغابيل خفيف على يعني شنو كنقصدوا بنو. نو هي واحد البوان دانترسيكسيون او موان يكونوا 3 ديال لي فيل، يعني واحد البوان دانترسيكسيون او موان 3 ديال لي فيل. مثلا هذه واحد البوان ديال الانترسيكسيون، يعني نقطه ديال الالتقاء ديال 3 ديال لي فيل. يعني هنايا حتى هادي تنقدروا نسموها نو، دونك هادي نسموها نو. يعني هنا البوان بي راه عندهم ميم بوتونسييل، ما كاينش واحد كومبوزون بيناتهم، دونك هنايا راه حتى هنايا نسموه بي. فوالا هنايا يعني هاد البي راه نو، وبالنسبه للسي راه ماشي نو. علاش ماشي نو؟ لان نقطه ديال الالتقاء ديال جوج ديال لي فيل، يعني خاص حتى يكونوا 3 او اكثر عاد نقولوا نو. يعني ملي تيكونوا غير جوج ديال لي فيل ما تنقولوش، يعني ما غاديش نسموها ان نو، يعني واحد البوان عاديه. فوالا هادي حتى هي ماشي نو، هادي نو وهادي نو، يعني راه كنتمنى انها تكون واضحه. يعني نو شنو هي كنقصدوا بها؟ هي واحد النقطه ديال الالتقاء ديال على الاقل يكونوا 3 ديال لي فيل، يقدروا يكونوا 4 6 8 10، المهم فوق 3 او اكثر. فوالا دابا من بعد ما يعني درنا واحد التذكير على شنو كنقصدوا بنو، دابا غنشوفوا لا لوا دي نو، يعني غنشوفوا القانون ديال لي نو. يعني مثلا عندنا هاد النو هادي، الا لاحظتوا راه ما درتش واحد يعني السيركوي كامل، وانما درت غير واحد النو. يعني مثلا في هذا السيركوي هذا ما درتوش كامل، ما درتش السيركوي كامل، درت غير نو ونديروا عليها الدراسه، لاننا حنا دابا يلاه غنشوفوا لا لوا نو. يعني دابا السيركوي بلا ما نديروه كامل، وانما نديروا غير هذيك النو، يعني شنو اللي خارج منه شنو اللي داخل منه. فوالا كيما هذا السيركوي هذا، يعني درنا غير واحد يعني واحد القطعه منه، ما درناش السيركوي كامل. يعني حنا دابا يلاه تنشوفوا في لا لوا دي نو. فوالا هنايا يعني لا لوا دي نو كنطبقوا في ان ديبول. راه كنطبقوا في ان ديبول، يعني ملي كنهضروا اون جينيرال كنهضروا على ديبول. شنو هو ديبول؟ هو واحد يعني واحد كومبوزون الكتريك عنده جوج ديال لي بورن، ها هي بورن وهذه بورن، يعني عنده جوج ديال لي بورن. مثلا حنايا دابا غنهضروا على ديبول اون جينيرال، يعني غنديروا لا لوا دو في ديبول اون جينيرال. ديبول يقدر يكون ريزيستانس، جينيراتور، كوندونساتور، بوبين، يعني يقدر يكون وحده في هذا. يعني كومبوزون اخر ويقدر يكون كومبوزون اخر، المهم كومبوزون يكونوا عنده جوج ديال لي بورن تنطبقوا فيه لا لوا دي نو. غير واحد الملاحظه، راه واخا يكون شي كومبوزون اخر يعني ماشي ديبول، يكون كوادريبول ولا تريبول، راه كنطبقوا فيه لا لوا دنو، يعني تيبقى صالح هاد لا لوا دنو. فوالا غادي نشوفوا كيفاش كنطبقوه هنايا. يعني غنطبقوا هاد لا لوا دي نو. يعني شنو اللي كيفسر لنا هاد لا لوا دي نو؟ غنقراو هادي، يعني لا سوم المجموع ديال لي كورون اللي داخلين كيساوي المجموع ديال لي كورون اللي خارجين، ولا المجموع ديال لي كورون اللي تيجيو لواحد البوان. مثلا الا دوينا على هاد البوان هادي، دونك غنشوفوا المجموع ديال لي كورون. يعني ملي كنبغيو نكالكيليو مثلا شي كورون، مثلا الا بغينا نكالكيليو اي 4 ولا اي 5 اون فونكسيون دي زوتر كورون اللي كاينين في هذا السيركوي، اش كنديروا لا لوا دي نو. يعني كيفاش غنتعاملوا معاه؟ كنديروا يعني القاعده كنحطوها هي الاولى، اللي هي المجموع ديال لي كورون اللي كيدخلوا لهذا النو. يعني مثلا هنا شكون هما لي كورون اللي كيدخلوا؟ اي 1 داخله، فوالا داخله غنديروها هنا، زائد اي 2 داخله غنديروها حتى هي، اي 4 خارجه، دونك ما غنديروهاش في المجموع ديال لي كورون اللي تيكونوا اغيفون. فوالا نخدموا على هذا، ولكن قبل ما نخدموا عليه نكملوا الشرح ديالنا. تتساوي لا سوم دي كورون اي كيتون، يعني لا سوم دي كورون كيتون، يعني المجموع ديال لي كورون اللي كيخرجوا. شنو هما لي كورون اللي كيخرجوا في هذا السيركوي هذا، ولا في هذا النو هادي؟
كيخرج اي 4 وكيخرج اي 5. كاين شي واحد اخر ما كاينش، دونك كاينين جوج اللي خارجين، وشحال من واحد داخل هاد النه؟ كاين اي 1 اي 2 و اي 3. دونك الا بغا نطبقوا لا لوا دنه غادي نحطوا القاعده كما قلنا. اول حاجه كنحطوا القاعده لا سوم دي كورون، يعني باش نكالكيليو يعني نحطوا ليكواسيون دي نو فوالا اي اريفون، يعني اللي تيجيو ولا اللي كيدخلوا، يعني سوا دير اريفون ولا دير انترون، كيساوي لا سوم دي كورون كيتون، يعني اللي كيخرجوا ولا اللي كيغادروا هاد النوع فوالا. وعاد كنحطوا ليكواسيون، يعني شكون هما اللي داخلين اي 1 غنديروا اي 1 زائد، يعني هاد الرمز هذا كيعني المجموع ديالهم، يعني لا سوم فوالا زائد اي 2، يعني تنديروا كاع كاملين هذوك اللي داخلين كنديروهم زائد اي 3، يعني هادو كاملين داخلين هاد البوان. يعني حنا دابا كنطبقوا لا غاكل في هاد البوان هادي، يعني كنطبقوا في هاد البوان فوالا. اش كتساوي؟ كتساوي اي 4 زائد اي 5. يعني علاش درت كتساوي؟ يعني راه طبقت لا غاكل، يعني لي كورون هما خارجين المجموع ديالهم، هذاك الشيء اللي درت، يعني هذه كتعني المجموع ديال لي كورون اللي خارجين ولا اللي كيغادروا هاد البوان فوالا. هي اي 4 زائد اي 5، هي هذه لا غاكل حنا طبقناها. هنا في هذا المثال يقدر يقول لك مثلا اعطيني لا فالور دو اي 1، يعني ابليكي لا لوا دو نو وعطي لا فالور دو اي 1، يعني عطي ليكسبرسيون ديال اي 1. الا بغات تعطي ليكسبرسيون ديال اي 1 غنخرجوها من هذه القاعده، يعني من هذا الشيء اللي حاطين هنا، يعني غنديروا اي 4 زائد اي 5. يعني الا بغينا اي 1 كندو هادو للجهه الاخرى، يعني كنحطوهم، يعني هاد اي 4 زائد اي 5 كنديرو ناقص، لاننا دينا من جهه اخرى غتقلب لهم الاشاره، يعني ناقص اي 2 ناقص اي 3 فوالا. ها هي دابا خرجناها. يعني حنا الا بغينا اي 1 هكا كنتعاملوا معاه. بغينا اي 5 مثلا راه حتى هي سي ميم شوز، يعني اي 5 اش غنديرو؟ غندو اي 4 الجهه الاخرى، يعني اي 5 شحال غتساوي؟ غتساوي اي 1 زائد اي 2 زائد اي 3 ناقص اي 4. ندوزو لا دوزيام اكزامبل، ولكن قبل ما ندوزو لا دوزيام اكزامبل خاصكم تعرفوا واحد البروبريتي حتى هي، خاصكم تعقلوا عليها. شنو هي البروبريتي؟ هي ان قال لك الا كانوا دو او بليس دي ديبول، يعني جوج او اكثر ديال لي ديبول. شنو هما ديبول؟ يعني هما هادو واحد كومبوزون عندو جوج ديال لي بورن، يعني جوج او بليس ديال لي ديبول. اش كنديرو؟ سون اون سيري، الا كانوا على التوالي، يعني الوغ سون ترافيرسي بار ميم كورون، يعني ملي تيكونوا على التوالي صافي راه اوتوماتيكمون راه عندهم نفس الكورون اللي كيعبر. يعني هذا الكورون اللي كيمشي من هنا راه هو نفس الكورون اللي كيمشي من هنا، يعني نفس الكورون اللي كيمشي من هنا نفس الكورون اللي كيمشي من هنا. يعني الكورون ملي كيترافير ملي كيعبر واحد جوج ديال لي كومبوزون اون سيري ما كيتغيرش، كيبقى كيف ما هو، يعني كيبقى عندهم ميم فالور. ندوزو لا دوزيام اكزامبل، يعني غادي نزيدو واحد لا دوزيام اكزامبل. مثلا دابا غنشوفو هاد ليكزامبل. بالنسبه لهاد ليكزامبل هذا حتى هو كيفاش غنتعاملوا معاه، يعني نعطيو واحد ليكواسيون دينوه في هاد البوان هادي كيفاش غنتعاملوا معاها. غادي نديروا لا غاغل. اول حاجه خصنا نحطوا القاعده، يعني اول حاجه خاصك تحط لا غاغل، يعني لا سوم دي كورون يعني اريفون كيساوي لا سوم دي كورون كيتون، يعني لا سوم دي كورون اللي كيجيو لهاد البوان كيساوي لا سوم دي كورون اللي كيغادروا هاد البوان. يعني هادو اللي كيجيو لهاد البوان يعني اللي كيدخلوا ليها كاين اي 1، يعني اش غنديروا؟ غنطبقوا القاعده، يعني شنو اللي داخل ليها؟ داخل اي 1 فوالا، غنحطوا على هاد الشكل زائد شنو اللي داخل اي 2 تنديروا زائد. هاد الرمز كيعني لا سوم يعني المجموع فوالا. غندوزو هنا اي 3 خارج، دونك ما غاديش نديروه في هاد الجهه ديال يعني لي كورون اللي كيدخلوا فوالا. اي 4 تا هو خارج، اي 5 خارج، اي 6 داخل، غنديروه هنا. كاين شي كورون اخر ثاني داخل نشوفو اي 1 اي 2 اي 6 فوالا. هادو هما اللي داخلين كيساوي لا سوم دي كورون اللي خارجين. شنو اللي خارجه اي 5 زائد شنو اللي خارجه اي 4. شنو اللي خارج اخر؟ خارجه اي 4، خارجه اي 4 اي 5 وخارجه اي 3 زائد اي 3. يعني كاين شي كورون اخر خارج؟ يعني ما كاينش،
دونك نحسبوا هادو شحال كاين، واحد جوج 3 4 5 6، ونحسبوا هنا 1 2 3 4 5 6، يعني ما نسينا حتى واحد. فوالا هي هادي يعني ليكواسيون دي نو. فوالا هنايا يعني ليكواسيون دي نو راه كتنفعك انك تخرج واحد الكورون بدلاله لي زوطخ كورون. يعني يقدر يكون مثلا عندك اي 5 اي 4 واي 3 وعندك اي 6 واي 2. دونك شنو غتجبد لو كورون اي 1. يعني فاصل انك تجبد لو كورون اي 1. يعني هادي يعني عندها واحد الغول تري امبورطون هاد اللوا دي نو. مثلا غندوزو لواحد ليكزامبل اخر تا هو. مثلا هاد ليكزامبل هذا، يعني الا لاحظتوا هاد ليكزامبل هذا تا هو كيفاش غنتعاملوا معاه، غنحطوا ليكواسيون دو نو. يعني هنا دابا كنخدموا على هاد ليكزامبل. اتونسيون، يعني غنحطوه هنا فوالا، ولا يعني نحطو هادي. يعني غنخدموا على هاد ليكزامبل هذا. اش غنديرو؟ غنحطوا القاعده هي الاولى، لا سوم دي كورون اريفون كيساوي لا سوم دي كورون كيتون. يعني شنو هما لي كورون اللي هما اريفون؟ كاينه اي 1 اللي داخلين لهاد البوان، يعني كنطبقوا في البوان سي اللي داخلين لها كاينه اي 1. شنو اللي داخل اخر؟ كاينه اي 3. شنو اللي داخل اخر؟ كاينه ما كاينه حتى وحده داخله، يعني كاينين جوج. دونك غنحيدو السائد وغنديرو تساوي. يعني شنو غنديرو شنو تساوي لو كورون اي 4، يعني اي 4 راه خارج، زائد شنو هو الكورون اللي خارج ثاني؟ اي 5 زائد اي 2، يعني اي 2 راه هي خارجه، يعني 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. دونك حنايا دابا درنا ليكواسيون دي نو، المعادله ديال هاد لي نو. ولا بغينا نخرجوا مثلا شي كورون في هادو راه غنخرجوا. مثلا الى عطاك هادي في المعطيات، ندير واحد ليكزامبل حنا باش تفهموا. مثلا الى عطاك اي 2 كتساوي 10 امبير، وعطاك اي 5 شحال كتساوي مثلا 5 امبير، وعطاك اي 4 شحال عطاها لك كتساوي 15 امبير، وهذه مثلا عطاها لك كتساوي 20 امبير. يعني قال كالكيلي اي 3 شحال غتساوي. دونك اي 3 غنديروا هاد ليكواسيون دينو. يعني مثلا الا عطاك هادو معطيين واي 3 ما عطاهاش لك، يعني شنو غدير؟ غادي يعني دي هاد اي 1 للجهه الاخرى وغادي تخرج اي 3 راه فاسيلمون. فوالا اي 3 شحال غتساوي؟ اللي هي اي 4 زائد اي 5 زائد اي 2 ناقص اي 1. فوالا دابا غادي نديرو لابليكاسيون نيميريك. اي 4 شحال كتساوي؟ اللي هي 15 زائد اي 5 شحال كتساوي؟ اللي هي 5 زائد اي 2 شحال كتساوي؟ اللي هي 10 ناقص اي 1 اي 1 شحال كتساوي؟ هي 20. فوالا شحال كتساوي؟ 15 زائد 5 زائد 10، يعني 20 زائد 10 اللي هي 30 ناقص 20 اللي هي 10 امبير. يعني اي 3 كتساوي 10 امبير. فوالا دابا ندير واحد ان اوتر اكزامبل. فوالا نخدموا على هاد ليكزامبل تا هو. مثلا هنا نطبقوا ليكواسيون دي نو اللي هي اش كتساوي؟ لا سوم دي كورون اريفون كتساوي لا سوم دي كورون كيتون. يعني لا سوم دي كورون اريفون الى لاحظتوا اي 1 داخله، اي 2 داخله، اي 5 داخله، اي 4 داخله، اي 2 داخله، يعني كاملين داخلين. دونك غنديرهم على هاد الشكل: اي 1 زائد اي 2 زائد اي 5 زائد اي 4 زائد شنو اللي نسينا؟ هادي اي 3 زائد اي 3. اش كتساوي؟ تتساوي لا سوم دي كورون اللي هما خارجين. شنو هما الكورون اللي خارجين؟ ما كاين حتى كورون خارج. دونك غندير تتساوي زيرو. دونك الا بغينا مثلا اي 1 غادي ندو داكشي الجهه الاخرى، بغينا اي 2 بغينا، يعني اللي بغيناها كنحطوه على هذا الشكل وكندو داكشي الجهه الاخرى. فوالا دابا غنخدموا على هذا ليكزامبل هذا. فوالا لا بروميير كيسيون قال لك عطيني ليكواسيون دي نو او بوان، يعني بغى
ليكواسيون دو نو او بوان ا. فين هي البوان ا؟ نقلبوا عليها. فين كاينه في هذا السيركوي؟ كاينه هنا؟ لا ما كايناش. هادي راه بي. دونك فين كاينه؟ كاينه هنا. ها هي ا، مسمينها ا. دونك عطيني ليكواسيون دي نو، غنطبقوا لا ريغل. اش كتساوي؟ لا سوم دي كورون اريفون كتساوي لا سوم دي كورون كيتون. يعني لي كورون اللي هما اريفون شنو هما اللي داخلين؟ دونك داخله اي ان، يعني لهاد البوان هادي، يعني كنديرو بارابور لهاد البوان هادي، يعني اي ان هي اللي داخله. يعني غنديرو زائد شنو اللي داخل اخر؟ ما داخل حتى كورون اخر، يعني غنديرو تساوي. اش كتساوي؟ كتساوي لا سوم دي كورون اللي هما كيتون، يعني اللي كيغادرو هاد البوان اللي هي اي دو زائد اي 3. يعني قالك عطيني غير ليكواسيون دي نو. ها ليكواسيون دي نو ها هي حطيناها هنا. ندوزو لا دوزيام كيسيون. بالنسبه لا دوزيام كيسيون قالك دوني ليكسبرسيون دو اي 3 اون فونكسيون دو اي 1 اي اي 2. يعني هاد ليكواسيون انطلاقا من هاد ليكواسيون غنخرجو اي 3. دونك الا بغينا اي 3 غادي ندو هادشي للجهه الاخرى، يعني اي 1 ناقص اي 2. الا دينا الجهه الاخرى كتولي ناقص، يعني ملي كندوها الجهه الاخرى الا كانت زائد او ناقص كتقلل الاشاره، والضرب تيولي قسمه. الا كان الضرب راه كيولي قسمه، يعني راه داكشي سي فاسيل. دونك هذه هي، يعني ندوزو دابا لا تروازيام كيسيون. يعني قالك عطيني غير ليكسبرسيون، قالك عطيني العباره ديال اي 3، ما قالش لك حسبها. يعني في الكيسيون 3 غادي يقول لك كالكيلي لو كورون اي 3، قال لك كالكيلي لو كورون اي 3. يعني كيفاش غنتعاملوا مع اي 3؟ ها هي عندنا حنا ليكسبرسيون ديالها. دونك دابا غادي غير نحسبوها وصافي. ها هي عاطيك اي 2 شحال كتساوي، عاطيك اي 1، يعني غادي غير نعوضهم. 10 ناقص 5 ناقص اش؟ باردون هنا راه 15. اي 1 راه كتساوي 15 ناقص اي 2 ناقص اي 2 اللي هي ناقص 10 اللي هي كتساوي 5 امبير. في لا كاتريام كيسيون ولا لا ديرنيير كيسيون قالك ديدوير اي 1 بريم، يعني استنتج اي 1 بريم، يعني بلا ما تحسبوا غير استنتجوا. حنا كنعرفوا يعني دابا كيفاش غنتعاملوا معاها. غادي نعطيكم واحد التذكير هذه اللي درناها دابا. هاد البروبريتي حتى هي خصنا نطبقوها، لانها حتى هي راها مهمه. يعني هنايا هاد البروبريتي غنطبقوها هنا. يعني قال لك ديدوي اي 1 بريم. دونك غنخدموا عادي، حنا غنطبقوا يعني لا لوا دي نو ولا ليكواسيون دي نو غنطبقوها في هاد البوان بي. يعني باش نجبدوا اي 1 اشنو غنديروا؟ يعني بغينا نجبدوا اي 1 كيفاش غنديروا؟ يعني حنايا كنعرفوا بان لا سوم دي كورون اريفون كيساوي لا سوم دي كورون كيتون. يعني الا بغينا اي 1 بريم اش كتساوي؟ دونك اي 1 بريم اش غنديروا؟ غنديروا ليكواسيون دي نو لا سوم دي كورون اللي داخلين داخله اي 2. يعني حنا تنهضروا على البوان بي داخله على اي 2 زائد اي 3 بجوج داخلين شحال كيساوي؟ اي 1 بريم. اي 1 بريم هي اللي خارجه منا. وإلا رجعنا لهنايا، يعني اي 2 زائد اي 3 راه ديجا كنا دايرين ليكسبرسيون ديالها شحال كتساوي؟ هي اي 1. الا لاحظتوا اي 2 زائد اي 3 راه هي اي 1. فوالا غنحطوا اي 1. دونك شنو غتساوي اي 1 بريم؟ الا لاحظتوا اي 1 بريم راه هي اي 1. اي 1 بريم كتساوي اي 1. دونك شنو غادي نستنتجو دابا؟ يعني راه حنا طبقنا هذه، يعني يعني جوج ديال لي ديبول او اكثر سون اون سيري، الوغ راهم ترافيرسي باغ ميم كورون. الا لاحظتوا هذا الكومبوزون هذا كامل راه اون سيري مع هاد الكومبوزون هذاك، يعني اون سيري مع هاد الكومبوزون، اون سيري مع هاد الكومبوزون. يعني هاد اي 1 اللي داخل هنا راه هو اللي خارج منه. يعني ها حنا استنتجناه هنايا، يعني حنا استنتجناها، ولا نقدروا نقولوا باننا ديمونطرينا عليها. يعني بان جوج ديال لي ديبول اون سيري راهم ترافيرسي باغ ميم كورون. فوالا هذا نقدروا نحسبوا ار ايكيفالون ديالها ونسموه ار بريم. الا لاحظتوا ار بريم راه اون سيري مع ار 1، دونك راه عندهم ميم كورون اللي كيعبرهم. فوالا هذه هي لا كوريكسيون. لا بروميير اكزومبل هذا، يعني الا لاحظتوا هاد ليكزومبل راه تري فاسيل، يعني غير باش تفهموا يعني كالكو تريك. ندوزو دابا غنشرح لكم واحد القضيه حتى هي.
يعني كيضخوا فيها شويه التلامذ. شنو هي؟ يعني مثلا الا درنا لو كورون على هذا الشكل، مثلا الا درنا اي 1 داخل و اي 2 درنا تا هو داخل، ودرنا اي 3 خارج. الوغ الا قلت لك عطيني ليكواسيون دي نو، غتقول لا سوم دي كورون اللي خارجين كيساوي لا سوم دي كورون اللي داخلين. يعني غنديرو اي 1 زائد اي 2 شحال كتساوي لي؟ هي اي 3. فوالا ندوزو لهاد السيركوي هذا. دونك هنا شنو غادي نديرو؟ غنطبقو حتى هنا لوا دي لوا دي نو، يعني غنطبقو لوا دي نو وغنشوفو واحد البروبريتي جديده، يعني حتى هي ديجا شفناها. فوالا اش كنديرو؟ كنديرو لا سوم دي كورون اريفون كيساوي لا سوم دي كورون كيتون، يعني ولا نديرو لا سوم دي كورون اونترون كيساوي لا سوم دي كورون سورطون، يعني المجموع ديال لي كورون اللي كيدخلو كيساوي المجموع ديال لي كورون اللي داخلين اللي خارجين باردون. يعني اي 1 زائد اي 2 هادوك جوج داخلين، يعني غنديرو اي 1 زائد اي 2 شحال كتساوي؟ كتساوي اي 3. يعني هنا اش غنديرو؟ يعني هي هادي ليكواسيون دي نو. دابا غادي نشرح لكم واحد القضيه، هي انه مثلا اي 1 داخل من هنا، دونك الا قلبنا لو سونس ديال هذاك لو كورون اش كيوقع؟ كنقلبوا له الاشاره، يعني كتولي ناقص اي 1. يعني اي 1 الا كان داخل الا قلبناه كتولي ناقص اي 1. مثلا اي 2 الا كانت داخله نقدروا نقلبوا لها لو سونس ديال لو كورون ديالها، ولكن اش كنديروا؟ كنقلبوا الاشاره. الا قلبنا لو سونس وما قلبناش الاشاره، مثلا الا درنا اي 2 كانت هي غاديه على هذا الشكل وقلبناها وخليناها على هذا الشكل، راه خاطئ. دونك ضروري كتقلب لها اشاره. دونك اللي ما فهمنيش غادي نوضحوها. مثلا هنايا الا لاحظتوا الا قلبنا الاشاره، مثلا نهضروا على هذه، الا قلبت ليها الاشاره شنو غنديروا؟ غنديروا لوا نو في هذا البوين هذه. يعني شحال غتساوي؟ يعني اي 3 خارج، وغادي في بلاصه اي 1 غنحيدوا اي 1، يعني عوضناه ناقص اي 1 ولكن قلبنا له الاشاره. يعني غنديروا شنو هما لي كورون اللي خارجين؟ يعني داخله اي 2، يعني هذه غنحيدوها دابا، داخله اي 2. شنو اللي داخل اخر؟ يعني داخل ما داخل حتى واحد، لان لو كورون اي 1 حيدناه وعوضنا في بلاصتو ناقص اي 1. يعني ملي كنقلبوا لو سونس كنقلبوا الاشاره، غير هذا قلبنا له لو سونس ديالو، سوا نديرو هنا سوا نديرو هنا. يعني راه ديبول ترافيرسي باغ ميم كورون، يعني راه الكورون ما كيتبدلش ملي كيعبر واحد ديبول. فوالا هنايا اش غتساوي؟ هي غتساوي ناقص اي 1. يعني دابا لا سوم دي كورون اونترون كيساوي لا سوم دي كورون سورطون. شنو لو كورون اللي كيخرج هذا كامل، يعني غنديرو ليكسبرسيون ديالو اللي هي ناقص اي 1. ها هي حطيتها، يعني هزيتها وحطيتها، زائد اش غنديرو؟ زائد اي 3. فوالا زائد اي 3. الا لاحظتوا اي 3 شحال غتساوي هنا باش تردوها بحال الاخرى؟ اي 3 شحال غتساوي؟ تساوي اي 2 هاد ناقص اي 1. الا دينا جهه اخرى غتساوي زائد اي 1، يعني كتبقى صحيحه ليكواسيون. دونك شنو غادي نستنتجو؟ بان الا قلبنا الاشاره ديال واحد، الا قلبنا لو سونس ديال واحد الكورون خاصنا نقلبوا الاشاره ديالو. كان مثلا عنده واحد لا فالور، مثلا كانت عنده 5 امبير، الا قلبنا له الاشاره قلبنا له لو سونس غيولي كيساوي ناقص 5 امبير. دونك اي 3 داخله منا، نقدروا نقلبوا له اشاره. يعني غاش غنديروا؟ نديروا اي 3 ولكن غنديروا ناقص اي 3، يعني درناها داخله ولكن قلبنا الاشاره. الا قلبنا لو سونس ديال لو كورون كنقلبوا حتى الاشاره ديال هذاك لو كورون. فوالا نخدموا على لا دوزيام اكزامبل، نخدموا على السيركوي نيميرو 1. فوالا بالنسبه للسيركوي نيميرو 1 قال لك مونطخ كو اي كتساوي اي 1 بريم. فوالا هنايا الا لاحظتوا غنديروا ليكواسيون دي نو، يعني اي 1 بريم، يعني اي و اي بريم و اي 1 كاينين هنا. فوالا غنسميو مثلا هذا البوان ا، يعني غنديروا ليكواسيون دي نو، يعني حنا بغا نبينوا بان اي كتساوي اي 1 بريم. يعني حنايا غنقول شفويا الا كانت ريزيستونس باراليل مع واحد السلك، يعني لو كورون منين غيمشي؟ لو كورون كيمشي من طريق كيف ما تنقولوا طريق سهله،
يعني لو كورون كيمشي من البلاصه، يعني من الطريق السهله غيمشي من هنا. الا كانت ريزيستونس باراليل مع السلك يعني راه تيمشي لو كورون من السلك، ما تيمشيش من الريزيستونس. فوالا هي هادي اللي غادي نديمونطريو دابا. الا اعتبرنا السلك لا فالور ديال لا ريزيستونس ديالو كتساوي زيرو، دونك لو كورون غيمشي من السلك، ما غيمشيش من لا ريزيستونس. هادي قلنا شفويا. دابا غنشوفوا كيفاش نوصلوا ليها. مثلا هنايا الا لاحظتوا هنايا غنسميو مثلا البوان بي، وحنا ديجا شرحنا في الحصه الاولى يعني لا ديفيرونس دو بوتونسييل. يعني هاد البوان او البوان بي، يعني الا بغينا نديرو واحد لا طونسيون كيفاش غنابليكيو، يعني نبغى نابليكيو واحد لا طونسيون بغا نمثلوها اي ا بي، بغا نمثلو مثلا اي ا بي. شنو غادي نديرو؟ غنمشيو لهاد الحرف اللي على اليسار. الحرف اللي على اليسار شنو هو ا. دونك غنشوفو فين كاين ا. كاينه هنا؟ لا ما كايناش. كاينه هنا، دونك لو سونس غيمشي لعدا. كون كانت هنا غيمشي لو سونس ديال الكورون هنا. يعني هذه اللي على اليسار هي اللي كتحكم على لو سونس دي كورون فين غيمشي. يعني هذه طريقه كيفاش كنمثلوا لا طونسيون ديال جوج ديال لي بوين. ملي كنهضروا على لا طونسيون راه كنهضروا في جوج ديال لي بوين. فوالا دابا اشنو عرفنا دابا؟ بان اي ا بي يعني كتساوي في ا ناقص في بي. يعني الا لاحظتوا هنايا اي ا بي يعني في هذا السلك هذا اي ا بي ديالو هي في ا ناقص في بي، وهاد لا ريزيستونس ديالو، هاد لا ريزيستونس هادي حتى هي اي ا بي كتساوي في ا ناقص في بي. دونك شنو غنديرو دابا؟ غنابليكيو لا لوا دوم في هاد لا طونسيون. يعني غنابليكيو لا لوا دوم في هاد البلاصه هادي ما بين البوان ا و بي ديال هادي. يعني مثلا شنو غادي نديرو؟ غنديرو اي ا بي اش غتساوي ار ان فوا اي ان. يعني الا شدينا هاد الكومبوزون بوحدو غادي نضربو في لو كورون اللي كيعبر هاد الكومبوزون. الا شدينا هاد الكومبوزون كامل غنشوفو لو كورون اللي كيعبرو من هنايا. يعني الا شدينا ار ايكيفالون كامله دونك غادي نضربوها في لو كورون هذا. ولكن الا شدينا غير هاد لا ريزيستونس غنضربوها في لو كورون ديالها. يعني حنا اش قلنا باش نابليكيو لا لوا دوم في واحد جوج ديال لي بوين؟ اش كنديرو لا ريزيستونس ديال داك الكومبوزون فوا لو كورون اللي كيعبر داك الكومبوزون. يعني لا طونسيون ابليكي او بورون ديال هاد الكومبوزون كتساوي لا ريزيستونس ديال هاد الكومبوزون في لو كورون اللي كيعبر هذيك لا ريزيستونس. يعني الا دوينا على هذه كامله غندوي على لو كورون اللي كيعبرها كامله. يعني غندوي على لو كورون هاد اي اللي جاي هاد اي. فوالا حنا غندوي على غير على لا ريزيستونس ار ان. غنحطو ار ان فوا غنضربوها في اي ان. فوالا ندوزو للثانيه هادي اي ا بي شحال كتساوي ار. مثلا هاد السلك هذا نسمولو لا ريزيستونس ديالو مثلا نسموها ار. دونك اش غنديرو ار فوا اي بريم. يعني تنديرو لا ريزيستونس فوا لو كورون اللي كيعبرها. شحال كتساوي ار؟ يعني ار شحال كتساوي؟ الا لاحظتوا هنايا ار راه كتساوي زيرو، لان لا ريزيستونس ديال واحد السلك راه كتساوي زيرو. اذا ار فوا اي شحال؟ يعني ار فوا اي شحال غتساوي زيرو، لان ار كتساوي زيرو، لان الريزيستونس ديال الفيل حنا كنعرفوا بان لا ريزيستونس ديال واحد الفيل كتساوي زيرو. وما تنساش الوحده راه بالفولت. فوالا يعني اي ا بي كتساوي زيرو، دونك غنعوضوها هنا. يعني اي ا بي كتساوي زيرو، دونك راه هادي حتى هي غتساوي زيرو فولت. و ار ان عندها واحد القيمه، يعني ار ان ما كتساويش زيرو. في هذه الحاله غنسيبوزون بان اي ار ان اكبر قطعه من زيرو. عندها تكون عندها واحد الفالور مثلا كتساوي 10 اوم ولا 5 اوم. يعني عندها واحد لا فالور معطيه مثلا في لي دوني. اذا ار ان ما كتساويش زيرو، دونك شنو غيساوي زيرو باش تحقق هذه المعادله؟ يعني باش تحقق هذه المعادله خاص ضروري اي ان يساوي زيرو، لانها امبوسيبل يكون ار ان تيخالف زيرو اي ان كيخالف زيرو ويعطينا زيرو، راه ما يمكنش. دونك راه ضروري غتكون اي ان كتساوي زيرو باش تحقق هذه المعادله. دونك هنا شنو غنستنتجو؟ بان اي ان كتساوي زيرو. حنا وصلنا ليها كاع، وصلنا لاي ان كتساوي زيرو. دونك شنو غنديرو؟ بان اي
كتساوي غادي نديرو دابا لا لوا دي نو، يعني ليكواسيون دي نو، يعني لي كورون اللي داخلين شنو هما اي، ولي كورون اللي خارجين هو اي 1 بليس اي 1 بريم. يعني اي شحال غتساوي اي 1 شحال كتساوي زيرو، و اي دونك اي كتساوي اي 1 بريم. دونك شنو غنستنتجو؟ بان ملي كتكون ريزيستونس اون باراليل مع واحد السلك، لو كورون كيمشي غير من داك السلك، ما كيمشيش من هاد لا ريزيستونس. ولكن اتونسيون هنايا خاص حتى تكون لا فالور ديال هذيك لا ريزيستونس ديال داك السلك تكون تتساوي زيرو، عاد ممكن ان هذا الشرط يتحقق. فوالا دابا غادي نزيدو واحد القضيه اخرى. مثلا هنا لو كورون اللي داخل هنا، شكون اللي يقول لي شنو هذا لو كورون اللي داخل هنا؟ دونك كاين اللي غادي يقول لي لو كورون اللي داخل هنايا غيكون هو اي. دونك راه غيكون هو اي. علاش غيكون هو اي؟ غادي نطبقوا مثلا هنا ليكواسيون ديالو، راه ديجا شرحناهم، ها هي ديجا شرحناها، بان جوج ديال لي ديبول او اكثر ترافيرسي بار ميم كورون. دونك راه يعني قلنا بان جوج ديال لي ديبول او اكثر راهم الا كانوا اون سيري راهم اوتوماتيكمون راه ترافيرسي بار ميم كورون، غير يكونوا اون سيري عرف بانهم ترافيرسي بار ميم كورون. فوالا دابا ندوزو لا دوزيام سيركوي. يعني شنو استنتجنا من لا بروميير سيركوي؟ استنتجنا بان واحد لا ريزيستونس ملي كتكون اون باراليل مع واحد السلك، لو كورون من غيمشي من السلك، ولكن ا كونديسيون خاص تكون لا ريزيستونس ديال داك السلك خاص تكون كتساوي زيرو. يعني في لا كونديسيون راه كتكون محققه. غير شي مرات الا قال لك مثلا سيبوزون كو ار ديفيرون دو زيرو، يعني تكون كبر من زيرو. دونك في هذه الحاله اللي ما نطبقوش هما الا كانت مثلا غير السلك بحال هكا ما عطاكش شي كونديسيون، راه اوتوماتيكمون راه ار كنعتبروها كتساوي زيرو لا ريزيستونس ديال واحد السلك اللي هو فيرمي. يعني اوتوماتيكمون اي 1 راه غادي ما يدوش. وحنا كنعرفوا بان يعني الا درنا ار ايكيفالون شحال غتساوي في هذه الحاله؟ غتساوي ار 1. راه ديجا ديمونطرينا عليه، تنديرو 1 على 1 على 0 اللي هي 1 على 0 بليس لانفيني زائد ار 1 بليس لانفيني زائد ار 1 هي بليس لانفيني. دونك 1 على بليس لانفيني كتساوي 0. دونك حتى لا ريزيستونس ايكيفالون هي غتساوي 0 ديال هذا السيركوي ما بين ا و بي. دابا غادي نمشيو لا دوزيام سيركوي. بالنسبه لا دوزيام سيركوي غير كملاحظه بالنسبه لا بروميير سيركوي، هاد لا ريزيستونس ار 1 ما عندها حتى معنى. الا لاحظتوا لو كورون ما كيعبرهاش، يعني راه ما عندها حتى معنى. وإلا درنا لا ريزيستونس ايكيفالون غنديروها كتساوي زيرو. دونك راه يعني كنعتبروها واحد السلك. يعني هاد لا ريزيستونس ار 1 غير زايده، يعني ما عندها حتى دور في هذا لو سيركوي. يعني راه ملي تكون اون باراليل مع واحد السلك راه ما كيكون عندها حتى دور في لو سيركوي، يعني غير زايده. يعني نقدروا نحيدوها الا بغا نحيدوها. بالنسبه لا دوزيام سيركوي، غادي نقول لك بان لو كورون مثلا اي 1 راه غادي يمشي من هنا. يعني اي 1 راه غيساوي اي 4 في هذه الحاله. يعني غير نشوفها غنقول لك كيساوي اي 4 لان لو كورون ما غاديش يمشي من هاد الجهه لانها مقطعه. يعني ملي كتكون مقطعه لو كورون ما كيمشيش منها. يعني راه الا لاحظتوا راها لا ريزيستونس ديالها ديبوند بليس لانفيني ديال هاد السلك. يعني لو كورون ما غاديش يعبرها. مثلا غنابليكيو ليكواسيون دي نو في هاد البوان هادي، نسموها مثلا ا. إلا ابليكينا ليكواسيون دي نو يعني لا سوم دي كورون اونطرون ولا اريفون يعني تيجيو كيساوي لا سوم دي كورون اللي كيخرجوا يعني كيتون. يعني اش غنديرو؟ لي كورون اللي كيكونوا داخلين شنو هما؟ اي 1 زائد، غنديرو زائد شنو اخر؟ ما كاينش شي كورون اخر. يعني غنديرو تساوي اي بريم زائد اي 4، يعني اي بريم خارج غنديروه في هاد الجهه، يعني لي كورون اللي هما خارجين زائد اي 4، يعني طبقنا غير لا غاكل. دابا اش غنديرو؟ فوالا هاد ليكزامبل هذا غير عاودتو هنايا، يعني نفس السيركوي عاودتو هنا. غنسميو مثلا هادي البوان ا وهادي البوان بي. يعني الا بغينا نابليكيو واحد لا طونسيون، يعني اي ا بي الا بغينا نمثلو واحد لا طونسيون ديالها، يعني نمثلو لا طونسيون ديالها شنو غنديرو؟
غادي كاين الفوق ولا التحت؟ كاين الفوق. دونك راه لو كورون غادي لو سونس ديال لا طونسيون باردون، لو سونس ديال لا طونسيون غيكون الفوق، لان كاين الفوق. يعني هاد اللي على اليسار هي اللي كتحكم، يعني الحرف اللي على اليسار هو اللي تيحكم على لا طونسيون. كيفاش غنمثلوها؟ هادي غير كطريقه كيفاش كنمثلو لا طونسيون. فوالا هنايا يعني اي ا بي شحال غتساوي؟ يعني اي ا بي يعني نطبقوا لا لوا دوم. اي ا بي شحال غتساوي؟ كتساوي ار 4، كتساوي ار 4 فوا اي 4. شنو كتساوي اخر؟ كتساوي هاد، يعني الا بغينا ديال الكومبوزون كامل غنديرو ار ايكيفالون ديال الكومبوزون. يعني اش غتساوي؟ هي ار ا بي، يعني ار ايكيفالون ما بين البوان ا اي بي فوا لو كورون اللي تيعبر. شنو هو لو كورون؟ هو اي 1، يعني غنضربوها في اي 1. بالنسبه لار ايكيفالون ما بين البوان ا اي بي غنحسبوها، يعني نحسبوها هنا. ار ايكيفالون شحال غتساوي؟ غتساوي هي 1 على 1 على مثلا هاد السلك مفتوح نسمو لا فالور ديال لا ريزيستونس ديالو نسموها مثلا نسموها ار. يعني غنديرو 1 على ار زائد 1 على ار 4. شحال غتساوي؟ حنا كنعرفوا بان لا ريزيستونس ديال واحد السلك اللي هو مفتوح كتساوي بليس لانفيني، يعني عدد على 1 على بليس لانفيني. يعني الكتابه ما تنكتبوهاش كما قلنا، 1 على بليس لانفيني زائد 1 على ار 4. عدد على بليس لانفيني زيرو، دونك 1 على يعني هذه كامله غتساوي زيرو. يعني 0 زائد 1 على 4 اللي هي 1 على ار 4، باردون ماشي 4 ار 4 يعني 1 على 1 على 4 ار 4 اللي هي ار 4. حنا كنعرفوا على بي على سي اللي هي في سي على بي. يعني هنايا اش غتساوي؟ هي ار 4 فوا اي 1، يعني ار ا بي ار ايكيفالون ما بين البوان ا اي بي عوضناها ار 4 لانها كتساوي ار 4. ار 4 فوا اي 1، دونك ار 4 فوا اي 4 كتساوي ار 4 فوا اي 1. دونك شنو اللي خرجنا؟ بان ار 4 فوا اي 4 كتساوي ار 4 فوا اي 1. اختزلوا بار 4. يعني شنو غنستنتجو؟ بان اي 4 كتساوي اي 1. يعني بينا بان اي 4 كتساوي اي 1. يعني لو كورون في هذه الحاله ما غاديش يدوز من هنايا. دونك ملي اي 4 كتساوي اي 1 دونك غادي نعوضوها، يعني باش تبان لكم بان اي 1 بريم كتساوي اي بريم كتساوي زيرو. غنبينوها حنا كنعرفوا، يعني نديرو ليكواسيون دي نو. ها هي غنهزو هذه، ها هي ليكواسيون دي نو، ها هي ليكواسيون دي نو. غادي نهزوها وغادي نحطوها هنايا. اي 1 كتساوي اي 4 زائد اي بريم. حنا غنعوضو اي 4 باي 1 ولا اي 1 نعوضو باي 4. مثلا نعوضو اي 1 نعوضوها باي 4. يعني شحال غتساوي في هذه الحاله؟ غتساوي يعني اي 4. هاد اي 1 عوضناها باي 4 لانه خرجنا بان في الغيزلطه خرجنا بها بان اي 1 كتساوي اي 4. يعني غنعوضوها، يعني كتساوي اي 4 زائد اي بريم. دونك اختزلوا باي 4 كاينه في جوج جوايه نختزلوا بها. دونك اي بريم شحال غتساوي؟ اي بريم كتساوي زيرو امبير. دونك شنو غنستنتجو؟ بان في هذه الحاله بان لو كورون ملي تتكون واحد لا ريزيستونس باراليل مع واحد السلك مفتوح، لو كورون ما كيدوزش من السلك المفتوح، كيدوز غير من السلك اللي تيكون فيرمي. يعني ملي السلك اللي تيكون مثلا هذا، يعني غادي يدوز من البلاصه ديال لا ريزيستونس، ما غاديش يدوز من هنا لان السلك مفتوح. يعني هذه غتعقلوا عليها كقاعده، حنا ديمونطرينا عليها، غتعقلوا عليها كقاعده. السلك المفتوح ما كيمشيش منه لو كورون. كاين اللي غادي يقول لي لو كورون غيمشي، يعني غيمشي حتى لهنايا، غيمشي حتى لهاد البوان هادي عاد غادي يحبس. يعني الا عبرنا لو كورون درنا واحد لامبيرميتر وعبرناه غنلقاو هنا لو كورون، هنا ما غنلقاوش. هنا اتونسيون ما غاديش نلقاوه. يعني هاد الهضره تيقولوها، ولكن حنايا تنقولوا اتونسيون. هنايا ما كايناش هاد الهضره بان لو كورون اللي كيمشي من هنا لهنايا من الديبار ما غاديش يمشي. يعني من الديبار ما غاديش يمشي، ماشي غيوصل حتى لهاد البوان عاد ما يمشيش، راه غادي ما يمشيش من الديبار. يعني لو كورون غيمشي من هنا. يعني اي 1 اي بريم كتساوي زيرو.
حنا ديمونطرينا عليها لو كورون ما غاديش يمشي من الديبار، اتونسيوني ما غاديش يمشي من الديبار، ماشي غيوصل حتى لهنا وعاد غادي يولي تيساوي زيرو في هذه الحاله، ما غاديش يدوز لهنا، وانما ما غاديش يمشي من الديبار، ما غاديش يمشي لو كورون، غيمشي من هنا، لان اي 1 كتساوي اي 4، لان اي 1 كتساوي اي 4، لان يعني اي 1 بريم اي بريم غتساوي زيرو. فوالا بالنسبه للسيركوي 3 غنديرو شفويا، يعني ليكواسيون دينا هي اي 1 كتساوي اي 2 زائد اي 3 زائد اي 4، يعني راه تتبان فاسيلمون، كتبان عاديه. كملاحظه هنايا كما قلنا لو كورون يعني ملي تيكونوا جوج ديال لي ديبول اون سيري راهم ترافيرسي باغ ميم كورون، يعني ار 1 يعني لو كورون اللي غادي يدخل هنا اي 1 غادي يخرج من هنا اي 1، لان هذه كنعتبروا واحد الريزيستونس سموها مثلا ار بريم راها اون سيري مع ار 1، دونك راهم ترافيرسي باغ ميم كورون، دونك اي 1 راه هي هذه، وهنايا ثاني هاد الكومبوزون كامل راه يعني راه غيكون هنا الكورون اللي داخل هنا هو اللي خارج، لان يعني راه هاد الديبول اللي هو مثلا سمينا ار بريم راه باراليل مع هاد سمينا ار دو بريم باراليل مع هذا اللي سمينا ار بريم، دونك هنا اي 5 راه غتساوي اي 1. وبالنسبه للسيركوي 4 كيف ما قلنا بان لو كورون ملي كيكون واحد السلك مفتوح لو كورون ما غاديش يمشي من الديبار، الا لاحظتوا هنا راه هاد اي 1 غادي يدوز من هنا، يعني غيتفرق، مثلا غيولي اي 1 بريم زائد اي 2، يعني هنايا غيرجع كما كان، يعني غيولي تيساوي اي 1 راه ديجا ديمونطرينا عليها، يعني هنايا نقدروا نديروا اي 1 كتساوي اي 1 بريم زائد اي 2، دونك تا هاد اي 1 اللي مثلا نقدروا نسموها اي 3، اي 3 شحال غتساوي هي يعني خارجه وهادو داخلين، يعني اي 1 بريم زائد اي 2، يعني هي اي 1 بريم زائد اي 2 كتساوي اي 3، و اي 1 بريم زائد اي 2 كتساوي اي 1، اذا اي 1 راه غيساوي اي 3. هذه راها سي فاسيل، حنا دابا ديمونطرينا عليها، نقدروا نقولوا هذه راها ديمونطرينا عليها. فوالا هنايا لو كورون غيمشي لهنا كيف ما قلنا بان السلك مفتوح، ها هي ديمونطرينا عليها بان السلك مفتوح، لو كورون ما غاديش يمشي منه، دونك هنا لو كورون كيساوي زيرو، دونك هنا اي كتساوي زيرو، دونك هنايا البلاصه كامله داخله لو كورون كيساوي زيرو، وهنايا الا مشينا هنايا يعني لو كورون غادي يمشي اي 3 غيمشي من هنا، غيبقى غادي يعني غيتفرق هنايا وغيعاود يتجمع وغادي يمشي غيوصل لهنا، غادي يلقى يعني واحد البلاصه مفتوحه، دونك لو كورون راه كيما قلنا راه ما غاديش يمشي من الديبار، ما غاديش يمشي الا درنا واحد ملي كتكون واحد البلاصه مفتوحه دي يعني البلاصه اللي كيسيركيل فيها مفتوحه راه ما غاديش يمشي من الديبار. الا حطينا واحد لاباراي اللي هي الامبيرمتر اللي كتعبر لو كورون حطيناها مثلا هنا اون سيري راه غادي تعطي لا فالور ديالها كتساوي زيرو، لان الكورون ما غاديش يمشي من الديبار لانه كاينه واحد البلاصه مفكوكه. فوالا هكذا كنكونوا سالينا يعني لا سيونس ديالنا في لا لوا دي نو، في لا لوا دي نو، وفي لا سيونس بروشين ان شاء الله غادي نديرو لا لوا دي مايل، عاد نديرو لي زيكزيرسيس اللي كيجمعوهم بجوج. الوغ نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.